أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل
ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا لا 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 تكبير الله أكبر الله أكبر نعم تكبير الله واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين واتبع الذين ظلموا وما ربك ليهلك ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. هلو مختلفين إلا
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ما شاء الله. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم. ما شاء الله. إنا عاملون. ما شاء الله. الله الله. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا بارك الله في عمرك ولسانك. وتوكل عليه. ولسانك وصوتك.
وما ربك بغافل عما تعملون بارك الله في عمرك ولسانك وصوتك. لم يجدك يتيما ربك فحدث. الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ربك واستغفره إنه